go, ladies and gentlemen, with Bio, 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 Bio now. دندو عنده فيستا صفرا، يخسر المليون في السهرة، يصبح يقرط في القدرة، مسكين ناس ملاح. في مخه بدون زبل، نيفو طالع ما ينزل. بديك حاب يترجل، يحقر الناس. ناس ملاح سيدي، طواير صوبتي، تبع ولا كيدي. مع مرض مونتال يمشوا بدري سيدي. إيه غجوصة يا بعزيزة، حبس ما تبوجيش، خلنا زنقة الهبال، اقعد ما تزعبيش، يطلع لك المورال بعاد. بيو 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 ناو. هاي يا بلا بريز يا معلقة. ناس ملاح سيدي. السلام عليكم. واش كاين محمد؟ خويا والله غير انا اليوم repos ما نخدمش، جيت عقب شفتها مكتوبة هكذا تقصدير ودهان تاع السيارات، يعني tôlerie peinture. دخلت قلت انا كش ما تبيع لنا الصبغه ولا حاجة، عندي واحد الطوموبيل تقاست شوية هكذا، قلت لا عندك الصبغه تاعي. نحي يدك من الباسكت حمار ديك. هي. قلبي تخرجوني. صح. اليوم نفطر وما نفطرش. ولف والله واحد والف واحد الصنعة. عندك الصبغه خويا ولا واش عندك؟ من la peinture تحوس عليها؟ تاع الطوموبيل. اي بصح واش من la peinture؟ يعني كيفاه؟ les couleurs، les couleurs. Les couleurs، إيه سهلة، صفراء هكذا جات شغل شت. شوف باش نفهمك، والله باش نفهمك مليح، باش ما نقولش خويا انا ماشيش نقلق الناس، روح ما ديك نشري الحاجة قد قد. شوف هي جات شوية شغل صفوره هكذا، شغل كناري، تعرف كناري؟ عيطني خويا. نفهمك خويا والله. عيطني خويا. إيه، معليش خويا عندك matricule ولا référence تاع la peinture حمار ديك. يقول لي ال matricule، والله وانا نسيته وخليته في ال carte grise، خاطر مانيش خدام انا اليوم. مانيش نهضر لك على carte grise، انا نهضر لك على ال matricule تاع la peinture و les références تاع la peinture، يرحم والديك. إيه. عندي خدمة خويا. إيه. يرحم والديك. ايوي تعرف زي ما matricule جات مع الاول هكذا شغل 16 مكتوبة، بعد والله شو على بالي مع الاخر تخلص 25، على الاخر 25. عبد انت بنادم. Chauffeur تاع الطوموبيل، نخدم هكذا. عطينا la peinture ولا référence يرحم والديك باش نعطيك la peinture تاعك، خرج عليا يرحم. وين نلقاها انا la référence؟ انا بالي شوف انا الطوموبيل تاعي ديما نعرف 5 ولا 7 chevaux هكذا، المهم هكذا تمشي مليح، موتور جديد كي شريتها الحق باعوها لي، يعني موتور الله يدور هك كي الشعرة. محمد. نعم. خرج عليا الله يرحم والديك. ما تبيعش. خرج عليا خويا. يا خالق قول لي نبيعش وخلاص. الخدمة يعني تاع الناس مازال ما كملتهاش. الخدمة تاع الناس مازال ما كملتهاش. كيف يعني انا يعني بعثوني لك قالوا لي تخدم منه هو، والله ما تلقاها الصبغه. انا غلقين محمد. Oui صح ça va، يرحم بابك جوج دي طوموبيل تاعك، parce que راهي عندي la circulation في الكراج. انا عماه كيفاش؟ رجعها لك décapotable، mais انت عبد bizarre خو، لازم تروح la maison mère ماشي دار يماك ديسلدورف. وين جاية؟ جاية في la géographie ça va. الصبغه تاع الصح تقول خالقه يا بابا، لا ريحه لا والو. فراري 51 2 مليون، كنا ديما matricule بالك شنو قال لي عليه 51 deux، درك نقول له عليه 51 2 مليون. يا والله تشبه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. صحيت يا حبيبي. صحيت يا حبيبي. جبتك هذا vélo تاع mes petits-enfants. تاك. تاع mes petits-enfants. هي. شوف كاينه واحد la égratignure هنايا، قلت كان تعاودوا لها الصبغه كامل باش ترجعوها لي كيما راهي. شنو؟ قلت لك vélo اللي كان تعاودوا لها الصبغه. ولا واش بها مصبوغه؟ هاي l'égratignure هاي كاينه، شوف هاي الخمسة. هذه حتى هذه والله سهلة. في ساعة في دقيقة. هاي كاينه الصبغه، لا خير خير. والله غير عندكم les couleurs هنا. هاي هذه زيها، ها هذه. شفت هذوك. يعني قادر ديروها لي، توجدوها لي في ساعه؟ إيه والله، هاك هاك، وحكم وشوف، خير الصبغه اللي تعجبك. اسمع اسمع. سامحني. شوية ظرافه، شوية ظرافه من خشمك. سامحني والله. شفت هذاك؟ ها. ها وليه، هذاك هو الخدام. اه، صار هو الخدام، بارك الله فيك. هو يخدم هذا. تعيش، بارك الله فيك. ايه، انا راني رايح نولي. إيه، بارك الله فيك. عسلامة، اهلا اهلا حبيبي، ها. واش كاين محمد؟ ال vélo تاع mes petits-enfants، قلت تعاودوا لي الصبغه ليها كامل. محمد، احنا ما نخدموش الفيلوات، فهمتني؟ احنا نخدموا les voitures de luxe، نخدموا les Ferrari محمد، ما نخدمش البيسكلات. قريت واش كاين برا ولا ما قريتش؟ يا اخي، في خاطري شويه، والسيد اللي كنت نهضر معاه دركا قال لي شوف الصانع يخدمها لك. وهذه واش يدير عندك؟ عطاها لي المعلم. شكون عطاها لك؟ المعلم كان هذاك اللي شوف الصانع. محمد. نعم. انا هو المعلم تاع لهنا، انا هو المعلم، ما كان حتى واحد معلم، فهمتني؟ هيا خرج عليا يرحم بابك. يا حبيبي، بالعقل. درك وتشك عليا. بالعقل يا حبيبي. درك وتشك عليا. السيد اللي كان هنا واش يدير المعلم؟ ما نعرفوش، سامحنا يرحم والديك. بالعقل يا سيدي. سامحنا يرحم بابك، حنا نخدموا الناس يتسنى في la commande تاعها. نقول لك شوية ادب وشوية ظرافه. صحة. نعم. تربح. قال خير. N'importe quoi، اخي عباد يا اخي. شوفوا les couleurs هذه مع هاد la voiture، j'espère les bonnes couleurs. Voilà voilà، هذه تشبه لها. اخويا. واش كاين؟ سمحي لي، انا مقلق. خويا، la voiture تاعي طاحت لي en panne. La voiture تاعك واش بها؟ والله ما نكذب عليك، الصباح كي جيت نديماري ما حبيتش نديماري، دوكا زاد طاحت لي en panne. وين راهي؟ هاي برا. هي تشوفي هذه. هذه هي طوموبيلي. نوال. Oui. راكي مثبتة c'est un bon mécanicien ولا؟ والله ما على بالي، راني كيما انتيا. Bon، على حسب ما شفت الكراج تاعو لاباس به، هو il s'y connaît في les voitures، ان شاء الله يسلكها لي وخلاص. ان شاء الله يسلكها، parce que راني كرهت من التطبع تاع كل يوم وال retard تاع الخدمه. راني اكثر منك. Bien sûr، انا نقول لك جيبي une belle voiture وانت جايبه خرده، eh ben انا نسلكو معاه. دوكا طاحت en panne، من طاحت en panne، ماشي question d'une belle voiture. طوموبيل اللي جات في يدي شريتها، دوك يسقمها وخلاص. واش خو؟ مدام، الطوموبيل تاعك c'est très très grave، الطوموبيل تاعك c'est une catastrophe totale. على بالك l'essence والماء والزيت تخلهم الهواء، oui، وال moteur c'est grave، و les pistons و la lumière وال chapeau delco دخلتوا لك مع les essuie-glaces. البارح حبسوا لك les essuie-glaces؟ جاب لي ربي، والله ما شفيت. ها madame، les essuie-glaces البارح حبسوا لك؟ ايه، حبسوا حبسوا، ايه. À quelle heure؟ 11 باقي. Madame، moi je vais faire tout mon savoir-faire. خلوها لك. خليها لي، بصح بربي ان شاء الله، ها بربي يا غدوه تكون واجدة la première heure. صباح ما حبيتش تمشي من الصباح، خرج قلبي فيها، والسيد العشاء يجي يديها، كيفاش نبين وتشي معاه؟ سي فريد، سي فريد. Oui. او ما فيهاش موتور تاك تنوض. ما فيهاش موتور؟ يا خا، واش راح ندير انايا؟ Mais الهبال. جيب ال référence تاع ال moteur. Ça va ça va، انت يرحم بالك ما زيدش همك ها. تاع ال mécanicien هذا ورانا نحكم مع ال mécanicien هذا، ندخل له الراس تاعو، ندخله في الموتور. ها طوموبيل investissement تاع 350 مليون، يجي سي محمد راه ايه سي محمد. Oui. بالك بالك. بالك بالك، ماك تشوف فيها جديده. شكون سبخها؟ شكون سبقها؟ 350 مليون investissement. اه بابا، قداش ضرب في الصبغه في الكيلومتر؟ واش دخلك تضرب؟ انا ال problème تاع ال mécanicien هذا. واش بيه؟ قلت له سقم علي باش نجري بها، ها تضرب 250 في ال compteur باش تنجري بها. سي محمد راه يجبد غير la gauche في ميزك، علاه؟ 250. Parce que سي محمد حمار ال mécanicien. Mécanicien هذا escroc. Escroc. Escroc كيما كاع كثر عليا غير pas de problème. نقدر Pas de problème، نسددها لك sans problème. انا escroc، انا escroc. مازال هنا عندك أنا الوجه. Escroc. عندك الوجه تهضر معايا. نهار اللي جيت وقلت لي يرحم والديك خويا وتحلل فيا بلي الطوموبيل تاعي راهي tirer à droite، ماذا بيك ترجعها لي tirer à gauche على ال parallélisme وتمشي مليح. ودوكا جاي دوكا انت واش حاسب روحك انت؟ شو ما خير. سي محمد، نجبد بها، مانيش نجبد بها à gauche ياك؟ جيتها لك راه تمشي bien. 350 مليون خو، ديت عليا 5 ملايين. Oui، خدمتي خويا. خدمتك. Oui monsieur. خدمتك تسكروكي الناس. ما نسولكش، راك خدمتها لك fort خو. Pas de problème، قلت لي pas de problème، هاو les problèmes. بصح راهي tirer مليح الطوموبيل تاعك. Tirer مليح. والصبغه صبغتها له مليح، الصبغه جاب لك ال référence قد قد. محمد. نعم. انت عندك problème وخيلا. ماشي هو. الساعة راك تدور تدور تدور، عندك problème. شنو هو؟ مشكل يا والله غير هذا مشكل هي. Dégueulasse. نقول لك المشكل وين هو؟ المشكل انا شوف، انا تاخذ براي انت ثاني. ايه، خف خف. كنت خف. تبدلوا لها الصبغه. إيه. تبدلوا لها اللون، تبدل لها اللون، تصبغها زي اخر، تصبغها صفراء. على حسب على. محمد، c'est la fin de journée، راح نغلق بزاف، انا marre، احشم شويه. والله من الصباح وانا حاشم، والله ما حبيت نقلقك، ومن الصباح وانا واقف في الطريق هنا قاعد نستناك ما تعدي الطوموبيل زي تاعي، وبقيت هكذاك نستنى باش نجيب لك référence انا ماشي. من référence يا محمد سيدي؟ واش من référence؟ انت الصبغه لا. روح خليني نرحم باباك، خرج عليا الله يرحم باباك يا سيدي أو. خرج انت، هذا من الصباح تاعك مالي، خرج عليا خرج خليني انا شوف. والله قاعد الصباح عليا تعدي واحد الطوموبيل زي تاعي خلقي، الصبغه كيف كيف، قلت يا ربي ويجي يلقاها هي ساعة ما لقيتش. محمد. ايه. واش كاين محمد؟ السلام عليكم. السلام. الحمد لله. ايه. شنو هذا؟ قول لي يرحم بابك، هذا هو الكراج تاع فريد، ما نعرف كيف يقولوا له. انا عماه. فريد، ايه. انا عماه. شوف، انا جيتك من بعيد، يومين ماشي، جيت من الشرق وعندي مشكل. تا هو فريد. هذا كراج ماشي ranch، هذا كراج ماشي ranch. قال لك ماشي ranch، يعني ماشي فيرما. ماشي كوري. راح تصبخها. كوري. راح ديرها métallisée. لا، لا. اي والله مليحه. شوف. لا، واش لا، لا، القصدير لا. هذاك؟ واش حقيت لا، محمد؟ واش حقيت؟ لا، بالعقل. وقيلا وغلط في l'adresse. مانيش غلط، بالعقل بالعقل. مليحة تاع الصبغه تاعو مليح. لا لا، عندي مشكل، عندي مشكل كبير كبير كبير. شوف، عندي مشكل مع العود هذا. واش به؟ اسمعني مليح، كي نركب العود هذا كي يمشي normal normal، ما كان حتى مشكل. لاباس. ما كان حتى مشكل. ديما مع والدك. وكي نركبو نزيد نكالوبي به. تقعد تطرح يعني. نقعد نركض نركض نركض، مع الاول ça va، كيلومتر الاول اسمعني، الكيلومتر الاول الثاني لاباس، في الكيلومتر الثالث الرابع الخامس تنقص له la puissance، تنقص له la puissance يا محمد. هذا كراج تاع voitures. ولا بالي هم بعثوني ليك، قالوا لي ما يقدر حتى واحد يمنعك من هذا المشكل غير فريد. راني يومين قلت لك وانا نمشي نقول لك مشكلي وين هو، لقيته مشكلي في les rotules. كيفاه؟ Les rotules. Les rotules. هادو، شوف هاد ها هاد les rotules. واش بيهم؟ قالوا لي تاع 505 يركبوا لي. وعندك les références كيما الصبغه الصبغه. وقول لي قول لي حقا، عندها الفرينات تاع هذوك les plaquettes هذوك اللي في رودو. الفرينات. إيه. الفرينات هو من محمد، بعد محمد. قالوا لي نقدر يا محمد. نركبهم لي، بصح غير هو برك نقدر يا سي نركبهم. محمد. نعم. شحال من chevaux هذا؟ Un cheval. Un cheval. ايه، un cheval. خويا الله يسجيك. نعم. روح لهيك وقاريها. قارية لا لا، يرحم والديك، او عرفتها والله عرفتها، عرفتها باللي تقبلني وما تروفزنيش. انت تقاريها من انا وانا نروح نقاري روحي في service de psychiatrie. بارك الله فيك، هاني مقاريها مليحة تاع الصبغه هذه، تفكرها الصبغه. تصبح خالد. You go, ladies and gentlemen, with B-O, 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 B-O now.